السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الثانوي، اليوم إن شاء الله مع بعض بنكمل مراجعتنا. ده الجزء التاني يا جماعة من المراجعة إن شاء الله. أول سؤال بيقول لي معادلة دائرة مركزها -2 و4 وطول قطرها 4 هي. طبعا عارفين المعادلة يا جماعة العامة لأي دايرة، إكس ناقص اتش تربيع زائد واي ناقص كي تربيع بتساوي ار تربيع. اتش وكي هو المركز والار هو نصف القطر. طب نعوض كده يا جماعة، يبقى عندك هنا قايل إكس ناقص 2 يبقى زائد 2 تربيع زائد واي ناقص 4 تربيع. القطر كله ب4، إذا نص القطر بس ب2، يبقى 2 تربيع يا جماعة ب4. يبقى دي إجابة السؤال اللي عندك رقم إيه؟ رقم إيه اللي صح؟ السؤال يا جماعة التاني، في الشكل المقابل أوجد قيمة إكس. طبعا يا جماعة ده منصف زاوية، هقول له 15 قسمة إكس بتساوي 10 قسمة 4. ولو قلنا العكس، يعني إكس على 15 يساوي 4 على 10 برضه صح. لو قلنا 15 قسمة 10 بإكس على 4 برضه يا جماعة صح. ضرب تبادلي، يعني 10 إكس 4 في 15 ب60. هنقسم على 10 وعلى 10، إكس هتساوي كام؟ 6. نختارها. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان لدينا الدوران إكس وواي أدى إلى سالب إكس سالب واي يا جماعة. دي معناها الرتبة دي مع الزاوية دي زاوية كام؟ قياسها كام؟ دوران زاوية طبعا 180 درجة. أفكركم أنا بسرعة، لما تلاقي إكس وواي نفسها سالب إكس سالب واي نفسها بس اختلاف الإشارة فقط يبقى زاوية 180. طب لو كان مثلا كده يا جماعة إكس وواي والزاوية الدوران يا جماعة دوران كام؟ 90 درجة. 90 هبدل يبقى واي إكس وغير الأولى. طب لو كان 270 هبدل برضه وغير التاني. دي هي الإسئلة. تمام كده. السؤال يا جماعة اللي بعد كده الرابع بيقول الشكل المقابل يوصف على إنه إيه؟ هل هو يا جماعة تبليط ولا ليس تبليط أصلا؟ ولا تبليط بغير متسق ولا إيه بالظبط؟ طالما عندك في فراغات زي كده، في فراغات موجودة، إذا في الأساس ليس إيه؟ ليس تبليط. السؤال الخامس، رتبة تماس دوران ومقداره للشكل الثماني المنتظم. طالما يا جماعة ثماني يبقى عندك منتظم كمان، يبقى الرتبة 8. الرتبة عندك ب8. تجيب المقدار ازاي؟ تقسم 360 على الرتبة على 8 هيدينا 45. اختار الأولى يا جماعة صح. في الشكل المقابل لإثبات تشابه المثلثين، طبعا عندنا يا جماعة الزاوية الأولى دي الزوايا زاويتين معروفين، ولكن هنا 57. طب والتانية 48، هنا 75. لو جمعنا يا جماعة مع بعض 75 زائد 57 هي أدا 120 و12 كمان 132. أما أطرحها من 180 يا جماعة المثلث كله 180 هيديني 48. إذا دي كمان 48. أعملها بالحسبة وخلاص. إذا عندي كده زاويتين هم مطابقتين. اتفقنا لما تلاقي عندك مثلثين في زاويتين مطابقتين يبقى متشابهات. طب نوع تشابه إيه؟ زاوية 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 زي كده. توصل النقطة 4 و3 بإزاحة مقدارها وحدتين لأسفل. لما تلاقي الإزاحة يا جماعة أسفل أو أعلى تأثر في إكس ولا في واي؟ تأثر في واي. لما يكون يمين ويسار تأثر في إكس. قال لك وحدتين لأسفل يا جماعة، يبقى هطرح من الواي 2، يبقى دي بقت -2 ناقص 2 ادينا كام هنا؟ 1. طيب وحدة لليسار، هطرح من الإكس 1، هطرح من دي يا جماعة 1 تبقى كام؟ 3. يبقى نقطة 3 و1. تمام كده. طب عليها الإيه؟ ثم انعكاس حول محور واي. لما أعمل يا جماعة انعكاس نقطة أهي 3 و1 يحصل لها انعكاس حول واي، بثبت واي زي ما هي وغير إشارة مين؟ الإكس. بدأت 1 وغير إشارة مين؟ الإكس، يبقى -3 و1. عدد محاور تناظر المثلث يا جماعة طبق الأضلاع. طبعا طبق الأضلاع يبقى 3. لو كان متطابق الساقين بس يبقى 1، مختلف يبقى 0. صورة النقطة 4 و2 اللي أرجع عن تمدد مركزه نقطة الأصل ومعامله R2 يا جماعة. طبعا بعمل إيه هنا؟ بضرب المعامل
في النقطة نفسها، 2 ضرب 4 و2 ضرب 2، 2 ضرب 4 ب8 و2 ضرب 2 ب4. في الشكل المقابل الكائن يسمى ايه يا جماعة؟ كائن طبعا ده قطعة مستقيمة أحد طرفيها على في المركز والطرف الآخر على الدائرة، تسمى نصف قطر. الشكل المقابل وتر يا جماعة، مين الوتر هنا؟ طبعا الوتر عندك ال RB قطر ويعتبر وتر، والN هو يا جماعة برضه وتر، الN هو برضه وتر يا جماعة، تمام كده؟ فما ينفعش تجيب الإجابتين مع بعض، فهتلاقي عندك NO موجود، نختار ال RB مش موجود. طب قول لي يا جماعة إذا كان الكائن ب4، الكائن ده بتساوي 4 سنتي، فما طول RB؟ ال RB كله كام؟ طبعا دي 4 يبقى نص قطر 4 برضه 4، يبقى القطر كله يساوي إيه؟ يساوي 8. القوس الذي قياسه أقل من 180 يسمى إيه؟ القوس يا جماعة إذا كان أقل من 180 يسمى قوس أصغر، إذا كان أكبر من 180 يسمى قوس أكبر، إذا كان يساوي 180 فهو نصف دايرة. في الشكل المقابل دي إي ودي إي ودي إف ممثلين الدايرة يا جماعة متقاطعين خارجها، إذا هما إيه؟ متطابقة. بقول يوجد إكس، هقول له إن الإكس ناقص 2 بتساوي 14، وأدي طرف الجانب إشارة موجب، يبقى الإكس بتساوي 16. طب هنا يا جماعة قيمة إكس إيه؟ عبارة عن وترين متقاطعين داخل الدايرة اهو، وعندي قوسين معلومين، يبقى إكس بتساوي إيه؟ طبعا ده قانون، بتساوي نص القوس الأولاني زائد القوس التاني 84. ممكن نجمع ونجيب النص يا جماعة، أو أجيب النص كله خلاص مرة واحدة. نص 130 ب65، ونص 84 ب42، لما نجمع يدينا 5، لا 2 و5 يدينا 7، معلش 7 وهنا 10، يبقى 107. سؤال يا جماعة المزاوجة، طبعا هنا في الامتحان 5 أسئلة بس، أنا جايب لك هنا حوالي 10، وفي أسئلة هنا كمان. نكتب بسرعة بعض التعريفات، مش هوصل ولا حاجة، هكتب بس مرة واحدة وخلاص. تحويل هندسي يكبر الشكل أو يصغره يا جماعة بنسبة محددة لتعريف التمدد. إجراء تحويل هندسي على شكل ما ثم إجراء تحويل آخر، ده عبارة عن إيه يا جماعة؟ ده تركيب تحويلات هندسية، تركيب تحويلات هندسية. صورة منطبقة على الشكل نفسه يا جماعة يبقى تماثل من غير ما تكمل كلام، بس هنكمل. نتيجة دوران أو انعكاس أو إزاحة أو تركيب إزاحة وانعكاس يا جماعة، طبعا تعرف مين؟ التماثل. اللي بعد كده النسب بين أطوال الأضلاع متناظرة لمضلعين متناظرين. أنت عندك يا جماعة في التعريفات حاجتين زي بعض بالظبط، النسب بين أطوال الأضلاع متناظرة، وده يسمى معامل التشابه. هيجيلك بعد شوية كمان النسبة بين إيه؟ بين طول الصورة إلى الأصل اللي هو معامل التمدد يا جماعة. طب تحويل هندسي ينقل الشكل، قال لك ينقل الشكل من غير ما تكمل، إذا هو تعريف الإزاحة، أو يسموها انسحاب أو انتقال، كل نفس المعنى. قطعة مستقيمة توازي أحد أضلاعه وطولها يساوي نصف طول الضلع يا جماعة ده مقابل، وتوازي كمان، دي اسمها طول القطعة من إيه؟ المنصفة. يبقى هنا يا جماعة دي القطعة المنصفة المثلث. تحويل تدور به الشكل، يبقى تعريف من ده؟ تعريف الدوران. تدور به كل نقطة النقاط بزاوية معينة واتجاه معين، تعريف يا جماعة ده الدوران. نسبة طول صورة الشكل يا جماعة إلى طول الأصل، قلتها من شوية، ده اللي هي معامل مين؟ معامل التمدد. تحويل هندسي يمثل قلب الشكل، قلب الشكل يا جماعة يبقى انعكاس على طول، انعكاس. زاوية يقع رأسها عند المركز وضلعيها إيه؟ نصفي أقطار، تسمى الزاوية المركزية. طب من هي يا جماعة المحيطية؟ المحيطية اللي هي إيه؟ يقع رأسها على الدائرة يا جماعة زي كده. وعندي كمان زاوية اسمها زاوية ممسية، اللي هي عبارة عن إيه يا شباب؟ تقاطع مثلا وتر أو نص قطر مع مماس، دي تسمى زاوية ممسية. ارسم محاور الشكل يا جماعة المقابل ده، له كم محور؟ طبعا يا جماعة المحور بيقسم الشكل نصين قد بعض بالظبط، يعني لو عملت كده مثلا اهو هيقسمه بالنصين قد بعض، أو كده مثلا، أو كده،
وهنا برضه يا جماعة زي كده وزي كده. دي محاور الشكل كلها بحيث يقسمها بالنص بالظبط، اتنين متطابقين على بعض. دي جميع محاور الشكل. من المعادلة يا جماعة المقابلة دهيا أوجد مركز الدايرة ونصف قطرها. طبعا المعادلة الأصلية بتقول إيه؟ بتقول لي إن إكس ناقص اتش تربيع زائد واي ناقص كي تربيع بتساوي ار تربيع. تمام كده؟ فتلاقي اكس تربيع بس معناها اتش بصفر، يعني مركز على اتش بصفر. طب واي برضه نفس الكلام بصفر. نص القطر ار تربيع 2 تربيع، يبقى ار بتساوي ايه؟ ار بتساوي 2. بشكل المقابل يا جماعة أول قيمة اكس طالما عندك هنا مجموعة من المستقيمات المتوازية قطعهم قطعين، وان دي بتساوي دي يا جماعة 8 بتساوي 8. ممكن يقول لك كده يعبر عنها أو يقول لك بس دي بتساوي دي فقط كده، نفس المعنى واحد. إذا السبعة إكس ناقص 2 تساوي 4 إكس زائد 3. كونت معادلة صح هحل صح، وأدي الطرف التاني بإشارة سالب، وهنا يجي بالإيه موجب. يعني 7 إكس ناقص 4 إكس ب3 إكس، سالب 2 تروح لك موجب 2 و3 يدينا إيه 5. أما أقسم يا جماعة الطرفين على 3 يبقى الإكس بتساوي 5 على 3 أو 1.6 بكيفك. السؤال اللي بعده ارسم المسافات المشتركة ديت يا جماعة. هم طبعا عندك في النوع ده يا جماعة عندي كام مماس؟ عندي 4 مماسات. الأول ممكن يبقى كده مثلا، طبعا رسمي مش دقيق 100%، أنت حاول ترسم صح. ده يعتبر ما يعتبرش مماس يا جماعة خالص، لكن هنحاول نعمل مماس تقريبا كده. التالت أهو، والرابع يا جماعة زي كده 4 مماسات. طب لو جاب لي مثلا يا جماعة الشكل دايرتين ولتكن متداخلتين زي كده، أقدر أرسم كم واحد مشترك؟ طبعا هنا 2 بس، هادي أرسم 2 بس، كده 1 وكده 1 فقط. إذا كانوا يا جماعة متماستين من الخارج أرسم كم واحد؟ أقدر أرسم 1 كده 1 كده 1 كده يا جماعة. طب إذا كانوا متماستين من الداخل أدي 1 والتانية يا جماعة داخلية برضه أهي 1 فقط. طب إذا كانوا متحدتا المركز، مركز أهو يا شباب، هما كده لا يوجد مشترك هنا يا جماعة ولا 1. تمام كده يا شباب. شوف السؤال التالي. شكل المقابل أوجد قيمة إكس يا جماعة دي الزاوية دي. طبعا مجموع زاوية يا جماعة هنقطة بتساوي كام؟ 360 درجة. هجمع كله وأطرح من 360 يا جماعة، بقول له الإكس بتساوي 360 طرح، حط هنا كله بقى 90 زائد 85 زائد 40، وجمع كله شوية يطلع معاكم كام؟ ممكن نعملها بالحسبة سريعا كده. أقول له مثلا يا جماعة هنا 360 ناقص ونفتح قوس 90 زائد 40 زائد كمان 85 ونقفل القوس، كله بيساوي كام؟ 145. بقول له هنا الحل يا جماعة أهو بيساوي 145. طبعا دي أسئلة صح وخطأ. إذا قطع قطعان ثلاث مستقيم متوازية فإن الأطوال يا جماعة بتكون أطوال إيه؟ متناسبة. طبعا لما تبقى كده أطوال الأجزاء اللي هي بتكون متناسبة، طبعا الإجابة صحيحة. المضلعات المشتبهة لها الشكل نفسه وليس بالضرورة أن يكون لها القياس نفسه. عندك حاجتين يشبهوا بعض ولكن أطوال مختلفة لكن تشبه بعضها، طبعا الإجابة صحيحة. إذا تشابه مثلثان فإن النسبة بين طولي كل ارتفاعين أو كل متوسطين أو كل منصفين زاوية أو كل محيطين يا جماعة متناظرين تساوي النسبة بين طولي كل ضلعين متناظرين، طبعا الإجابة صحيحة. إذا طبق زاويتين في المثلث اللي هي يا جماعة ال AA فإن المثلثين متشابهين، طبعا الإجابة صحيحة. صورة النقطة B إذا كانت تقع على خط الانعكاس هي نفسها دي يا جماعة زي المراية بالظبط، لما أحط لك على المراية يبقى الصورة والأصل نفسها. إذا كان مستقيم مماس لدايرة
فإنه عمودي على نصف القطر يا جماعة أو على القطر. طبعا إجابة صح. قياس الزاوية المحيطية يساوي نصف قياس المحيطية يا جماعة أهي، نصف قياس مين؟ القوس المقابل له. إجابة صحيحة. طب مين بتساوي القوس؟ المركزية هي اللي بتساوي القوس. القطعة المستقيمة التي يقع طرفيها على الدائرة تسمى إيه؟ طرفيها على الدائرة يا جماعة بتسمى وتر، زي دي كده بالظبط، تسمى وتر. إجابة طبعا صح. الأقواس المتطابقة هي التي تقع في دائرتين يا جماعة مختلفتين أو في دائرة واحدة طبعا، ولا يكون لها القياس نفسه. طبعا ده إجابة خطأ. ليه يا جماعة؟ إذا عندك دايرتين وفيهم مثلا أقواس متطابقة، القوس ده والقوس ده يا جماعة متطابق، لازم تكون دايرتين متطابقتين أو في نفس الدايرة، دايرة واحدة. وعندك القوس ده يا جماعة يساوي القوس ده مثلا، لازم الوتر يساوي الوتر، القوس هنا بيساوي القوس ده. تمام كده؟ القاطع والمستقيم يقطع الدايرة في نقطة واحدة بس. طبعا دي إجابة خاطئة. في نقطة واحدة بس اسمه مماس، لكن نقطتين اسمه قاطع. شكل المجاور أوجد قيمة إكس. طبعا يا جماعة إكس زاوية، إكس بتساوي نص. طبعا قانون أي واحد فيهم 122 مثلا زائد القوس التاني 6 68. إما أجمع وأجيب النص، أو إن أنا إيه أجيب النص الأول. لو جبت نص 122 ب61، ونص 68 ب34، أجمع يديني 95. يريد العادل أن يقيس عرض النهر، فعين تبع الطول يا جماعة في الشكل. أوجد عرض من النهر التقريبي. هتلاحظ عندك كده في مثلثين متشابهين يا جماعة، هما المثلث ده والمثلث ده يا جماعة متشابهين. تمام كده؟ طبعا زاوية هنا ال ACB تساوي زاوية طابقها DCE بتقابل الرأس. ده هسميه إكس مثلا عرض النهر. هنقسم إكس على المناظر اللي هو 10 هتساوي الدل على أول تفاعل يا جماعة. بقى إكس هبدأ من هنا برضه 18 على 22.5. لو حبيت أخلص من النص ده يا جماعة أضرب فوق تحت في 2، مثلا في 2 هيديني 36 على 22.5 في 2 ب5 وكام؟ 45. تمام كده؟ أقدر كمان أختصر مع بعضه، أقسم على 6 مثلا، على 9 على 9 فيها 4 على 9 فيها 5، يبقى 4 في 5 إكس يا جماعة، أو إكس في 5 عندك 5 إكس. 4 في 10 ب40. لما أقسم على إيه 5 وعلى 5 إكس هتساوي كام؟ 8. نختار معامل تشابه يا جماعة مربعين 2/3. إذا كان الأصغر 150 فهم محيط الآخر. طبعا يا جماعة محيط على محيط يساوي الضلع على نظيره. تمام. طب محيط اعتبر النسبة 2 يا جماعة 3. قال لي الأصغر 150 أحطها فوق ولا تحت؟ الأصغر طبعا مع الاتنين 150. أعتبر التاني إكس. أضرب كده 2 في إكس ب2 إكس. 3 في 150 يا شباب، 3 في 0 ده 0، 3 في 15 ب5 و40. أما أقسم على الاتنين وعلى الاتنين يبقى إكس هتساوي كام؟ 25. وده التوسط الدوراني يا جماعة في الثماني المنتظم. طالما ثماني منتظم يا شباب أقسم 360 على الرتبة اللي هي 8 هيديني 45. في شكل مجاور قيمة إكس بتساوي كام؟ الدايرة بالكامل 360 درجة. الجزء ده يا جماعة 160، نطرحها نقول له 360 ناقص 160 هيديني 200. طيب إذا دي زائد دي 200 يا جماعة. طب في 4 و4 أو يساوي بعض وترين، إذا القوس يساوي القوس. هقسم 200 يا جماعة، هنا 100 وهنا 100، يبقى إكس بتساوي 100. في الشكل المقابل جاب لي ال BS 12.5 يا جماعة، 12.5، والإس ار ب5، البي تي 15. قال لي أوجد تي كيو أعتبرها إكس. طالما عندك هنا توازي هنكون يا جماعة تناسب. أقدر أقول مثلا 15 اسمة إكس هتساوي، الترتيب هنا مهم،
12.5 قسمة كام؟ 5. تمام كده. برضه يا جماعة لما تلاقي عندك نص ممكن تخلص منها اضرب في 2 فوق وتحت، ممكن اخليها زي ما هي واقول له 12.5 اكس بتساوي 5 في 5 يا جماعة 75، يعني 75 اكس بس بتساوي 75 على 12.5 هتساوي كام يا شباب؟ حسبا نجيبها سريعا اهي، اقول له 75 قسمة 12.5 بتساوي 6، اختار 6 يا شباب. التحويل الهندسي يا جماعة في شكل عبارة عن ايه؟ طبعا ده عبارة عن انعكاس ثم ازاحة ثم انعكاس ثم ازاحة يا جماعة، انعكاس ثم ازاحة. تمام كده. يبقى اختار انعكاس ثم ازاحة وازاحة ثم انعكاس، الاتنين واحد، ازاحة ثم انعكاس. أحاط إبراهيم حديقته بالدائرية بسياج طوله 50 متر، فما طول نص القطر. محيط الدائرة بيساوي إيه؟ السي بتساوي الدي في الآر، الدي في الباي. الدي اللي هو إيه؟ اللي هو طول القطر في الباي، أو تقول له 2 آر باي، يعني 2 في نص القطر في باي. نفس الكلام يا جماعة، يعني عندك هنا 50 بتساوي القطر كله دي في باي. طب عايز أجيب مثلا يا جماعة دي، الدي هتساوي إيه؟ 50 قسمة باي. برضه في الحاسبة تقول له كده 50 تقسيم الباي اللي هو شيفت. طبعا يا جماعة هو طلب مني ده القطر، طب أنا عايز القطر ولا نص القطر؟ لما مطلوب على نص القطر أقسم كمان مرة على 2 ب7.9. عندك أهو هيساوي 7.9. سؤال مزاوجة يا جماعة سريع، أنا هحل الحل مباشر مرة واحدة. قيمة إكس بشكل مقابل، طبعا دي قطعة منصفة يا شباب، بتساوي إيه؟ نصف الضلع المقابل وبتوازيه كمان 35، يبقى نصها كام هنا؟ 17.5. الانعكاس الذي يحول نقطة يا جماعة 3 وسالب 7 إلى 3 و7، تلاحظ عندك إيه؟ ثبت إكس ما هي وغير إشارة الواي، يبقى الانعكاس حول محور مين؟ حول واي. المتساوي شباب نظرية إيه؟ طبعا الضلع 10 على 20 يساوي 11 على 22 صح؟ والزاوية تساوي الزاوية، يبقى ضلع زاوية ضلع، ضلع اس اي اس. إذا كان السي دي ب12 فإن سي اي بكام؟ سي اي طبعا النص. ليه النص؟ لأن ده عمودي. تمام كده، وينصف يا جماعة، يبقى ده بينصف. تمام كده، يبقى دي 6 بس، أقول له 6. التحويل الهندسي ليس من تحويلات التطابق التمدد، كله يا جماعة بيحافظ على الزوايا وعلى الأطوال، إلا التمدد لا يحافظ على حاجة من دي، إذا لا يسمى إيه؟ تحويل تطابق. المعادلة دايرة هنا يا جماعة المركز بيساوي كام؟ المركز طبعا هنا 4 وسالب 5، لأن هنا في سالب. المعادلة الأصلية بتقول إيه؟ إكس ناقص اتش تربيع واي ناقص كي تربيع بتساوي الآر تربيع. لما تلاحظ كده عندك هتقارن 4 باتش، هنا سالب سالب، هنا سالب يا جماعة، هنا موجب، إذا ده ممكن أخليها سالب 5، يبقى أقول له الكي بتساوي سالب 5. معامل التمدد 4 وسالب 1 إلى 78 يا جماعة. طبعا 4 بقت 8، ضربت في كام؟ ضربت في 2، سالب 1 برضه في 2 يا جماعة، ادينا إيه؟ سالب 2، يبقى دي معاملة تمدد الآر بتساوي 2. قيمة إكس في الشكل المقابل، زاويتان محيطيتان يا جماعة هما لهم القوس نفسه اللي هو ال HG، إذا هما مرتبطتان، أساوي دي بدي، يبقى 10 إكس ناقص 4 تساوي 8 إكس زائد 6. حد هنا يبقى 2 إكس، وضع 4 هناك بالموجب هتساوي 10 نقسم على إكس على 2 يا جماعة، إكس هتساوي كام؟ 5. فرصة نقطة 5 وسالب 4 بدوران نقطة الأصل بزاوية 90 يا جماعة. 90 بعمل إيه؟ ببدل بس دي مكان دي ودي مكان دي، وغير الأولى تبقى إشارتها مختلفة، يبقى 4 وكام؟ و5. اللي بعد كده في الشكل المقابل، إذا كان قياس القوس كيو تي اس 238، أوجد قياس زاوية ار كيو اس، هي دي يا جماعة ار
اس. القوس الكبير ده ب238. الزاوية بالكامل كام؟ كامل 360. يبقى نجيب أول قياس يا جماعة القوس ده، قياس القوس الأول أهو اللي اسمه كيو اس، 360 طرح 238. هذا 10 2 5 2 برضه، يبقى هنا 122. طب الزاوية بتساوي كام؟ زاوية ممسية بتساوي نصف قياس القوس المقابل. يبقى أقول له كده يا جماعة قياس زاوية ار كيو اس بتساوي نص 122 بتساوي 61. هنا أوجد قياس القوس ADB. كل ده عشان طبعا عندك المسافة من عندك هنا يا جماعة من أول ال A إلى ال B 180 درجة، زائد كمان ضيف لها بس دي، يبقى أقول له بتساوي أهو 380 زائد 63. هذه 3 زي ما هي، 6 و8 14، يبقى 243 درجة. سؤال صح وخطأ. عدد محاور التماثل يا جماعة هنا 2. طبعا هنا يا جماعة محور واحد بس اللي هو هنا كده، ده محور. إذا الإجابة إيه؟ خطأ. في شكل المجاور إكس بتساوي 6. طبعا هقول له 3 ضرب 8 يا جماعة بتساوي إكس ضرب 6، يعني 6 إكس بتساوي 24. عم أقسم على 6 وعلى 6 إكس هتساوي 4. إذا دي غلط. تركيب انعكاسين حول مستقيمين متقاطعين يكافئ دوران. إجابة صحيحة يا جماعة. إذا كانوا هما مستقيمين متوازيين يكافئ إزاحة. إذا أجريت إزاحة لشكل ما وفق القاعدة دي يا شباب، زي نقص 3 في الإكس وزود 8، هنا عكسها فإن الشكل يعود لنفسه الأصلي. طبعا يا جماعة صح، لأن عملت عكس العملية كلها. يعني دي خلصتها مثلا الإكس هتبقى عاملة زي إكس ناقص 3 زائد 3، والواي زائد 8 ناقص 8 يا جماعة. في الآخر ترجع فين؟ هيجي الإكس هو ودي تروح مع دي ودي تروح مع دي. السؤال اللي بعده إيه؟ في الدائرة المجاورة قياس القوس واي زد يساوي قياس القوس دبليو إكس. إجابة صحيحة يا جماعة. في فرق بين قياس القوس وطول القوس. قياس القوس يا جماعة دبليو إكس بيساوي زاوية مركزية ب118، والقوس واي زد برضه يا جماعة قياسه زي 118. إنما الطول مختلف. الطول مثلا نبدأ من هنا حتى يا جماعة طول الطول بيساوي إيه؟ الاس بتساوي ار 6 زي ما احنا عارفين، وأصل أكون بالدائري. هنا بتكلم على القياس بس. يعتبر التماثل نوع من أنواع تحويل التطابق. طبعا يا جماعة إن الزاوية بيكون الشكل بيكون نفسه منطبق على الأصل. إذا كان معامل التمدد نص فإن التمدد نوعه تكبير، يبقى هنا خطأ. التمدد يا جماعة إذا كان القيمة المطلقة له أكبر من الواحد يكون تكبير. إذا كان الأرقام المطلقة لها أقل من الواحد يسمى تصغير يا جماعة. وإذا كان الآر ده أهو يساوي 1 ده يسمى إيه؟ تطابق. عين معامل التشابه يا جماعة. هنا قال لي هركز. طاب من مين الأول؟ ABC الأول يا جماعة، يبقى هبدأ من هنا من ABC 6. طب مين التشابه؟ مين يناظر ال AB؟ ال AB هنا زي ال XY يا جماعة. أقسم 6 على مين؟ على 3 هتساوي 2 على 1 أو 2. في شكل مجاور إذا كان ال KG مماس، طالما يا جماعة ال KG مماس أعمل إيه؟ يبقى القطعة بجزء ضرب الكل يساوي ده تربيع ضرب نفسه. يبقى عندك 4 ضرب 4 زائد إكس، 6 في 6 ب6 وإيه و30. بالتوزيع نكمل. يبقى 4 في 4 على 16 زائد 4 في إكس و4 إكس ب6 وإيه و30. أما أطرح من الطرفين 16 يا جماعة، يعني ال4 إكس هتساوي إيه 20. أما أقسم على 4 إكس هتساوي 5. مركز الدائرة يا جماعة 2 3 نصف قطرها 6. اكتب المعادلة. الأول لازم نكتب المعادلة الأصلية طبعا. الأصل إكس ناقص اتش عليها درجة يا شباب القانون نفسه، واي ناقص كي تربيع ده بيساوي مين؟ ار تربيع. يبقى هنا هقول له إكس ناقص 2 تربيع زائد واي ناقص 3 تربيع
ار نص القوس ب6 تربيعها بكام؟ 36. في المثلث ABC جاب لي يا جماعة البيانات، قال لي السؤال حدد إذا كان الدي إي يا جماعة دي إي يوازي الإي بي ولا لأ. هنعمل إيه؟ نحط يا جماعة البيانات على الرسم ونشوف البي إي ب6، البي سي كلها ب15، يبقى دي بكام؟ طبعا نطرح ب9، الإي دي ب8، الدي سي ب12. هنعمل إيه يا جماعة؟ هقسم البي إي على إي سي أشوفها بكام؟ دي على دي يا جماعة، برضه إي دي على إي سي، تمام كده؟ طبعا هنا 6/9، أما اختصر على 3 وعلى 3 2/3. أقسم كمان ال AD على ال DC هيساوي 8/12، أما أقسم على 4 وعلى 4 يبقى 2 متساويتين هما، نقول هنا إذا هما إيه؟ متوازيان. هقول له كده إن ال AB يوازي ال DE. كنت أقدر أقسم برضه ال BE على AD والاي سي على دي سي، كله صح. ده صح ولا صح؟ المهم حاجة الترتيب بس، أهم شيء الترتيب. إذا كان الاف جي والاتش جي يا جماعة ممثلين أو قيمة إكس طبعا ممثلين متقاطعين خارج الدايرة، إذا هما مطابقان. يقول له 5x-9 بتساوي الإكس زائد كام؟ 7، وادي الطرف الجانبي إشارة سالب، يبقى 4x بس. هدي هنا بالموجب يا جماعة يساوي 16، أما أقسم على 4 وعلى 4 إكس بتساوي 4. سؤال اختياري بيقول لي يا جماعة هنا معامل التشابه، أركز مين اللي جاي الأول من الشمال يا جماعة، من الشمال الام ان بكيو، يبقى هبدأ بده، تمام كده. لاحظ عندك كده معلومة يا جماعة هنا بس ال دبليو اكس فقط معلومة ب4، دبليو اكس أهي أول مع الأخير زي الام ان، يبقى الام ان عندك ب8 على 4 يساوي 2. هنا جه سؤال زيه من شوية بس أرقام مختلفة، قال لي البي تي ب7.5، بي تي يا جماعة 7.5، التي كيو 3، هنا كمان الاس ار 2.5. أوجد البي اس اعتبرها اكس، طالما في توازي أقول له هنا 7.5 اسمة اكس تساوي 3 اسمة 2.5. أختصر مع بعض يا جماعة، ممكن دي مع دي مثلا أختصرها، 7.5 على 3 فيها 2.5، اكس هتساوي 2.5 في 2.5 625، هي 25 نحط الفاصل على كام؟ بعد رقمين أو أعملها بالحاسبة مفيش أي مشكلة خالص يعني. رص شكل المقابل ده اهي، لحظة، شكل الرباعي ال اتش جي ال كي وزيحت 4 وحدات يمين. يعني ايه يا جماعة؟ يعني كل اكس أصبحت اكس زائد 4. طب والواي 5 وحدات للأعلى، يبقى واي زائد كام؟ 5. ما صورة مين؟ نقطة كي اللي هي كي شرط يا جماعة، زود على دي 4 بقت 6، زود على دي 5 بقت 10، يبقى 6 و10. صورة النقطة -6 و-3 يا جماعة اللي هي دوران بكام؟ 180. اتفقنا 180 على نفسها اللي هي اكس وواي بتبقى برضو اكس وواي بس إشارات مختلفة. يبقى هنا هقول له -6 وموجب كام؟ 3، غير بس الإشارة يا جماعة، -6 وموجب 3 أهي. عدد محور تماثل الشكل ده يا جماعة، طبعا ده له محور تماثل واحد فقط، اللي هنا كده واحد فقط، أقول له واحد محور تماثل واحد. مقياس التماثل بشكل مجاور أهو، بقسم طول الصورة على طول الأصل. الصورة أعرفها إزاي؟ عليها شرطة، كيو شرطة أهي كمان كام؟ ب15. طب الأصل ب5 هيدينا إيه؟ 3. هنا في الدائرة المقابلة يا جماعة اللي هي قيمة الإكس بتساوي كام؟ طبعا أجمع 155 و125 مع بعض، أطرحهم من كام؟ من 360. ممكن تعملها بنفسك أو بالحاسبة براحتك أنت. هتقول له مثلا كده 360 ناقص 125 ناقص كمان 155 ب80 درجة. اختار 80 يا جماعة. تحويل تدور به كل نقطة من نقاط
طبعا يا جماعة هنا التعريفات من كلمة تعرفها تدور به، يبقى ده تعريف مين؟ الدوران. ينتج عن تركيب انعكاسين مثاليين حول مستقيمين متوازيين، تكون حافظها دي إزاحة يا جماعة. لو قال لي دول متقاطعين يبقى دوران. في الدائرة نفسها وتنين متطابقتين يكون القوسين متطابقان. قوس يا جماعة يساوي القوس ده امتى؟ إذا كان الزاويتين المركزيتين يا جماعة هما مالهم؟ متطابقتان. في الدائرة W إذا كان ال RS يطابق TV، طبعا الوتر يساوي الوتر يا جماعة، إذا القوس يساوي القوس، تمام؟ والعكس بالعكس برضه، القوس يساوي القوس يبقى يساوي الوتر. هنا هقول له 5W ناقص 9، 5X بتساوي 2X زائد 3، ودي هنا بالموجب يا جماعة بالسالب تبقى 3X بس. هات 9 هنا يبقى 12، أما أقسم يا جماعة على 3 وعلى 3 إكس بتساوي 4. طالما دي تساوي دي 8 تساوي 8، إذا دي يا جماعة تساوي دي، فأقول له هنا 7X ناقص 2 ب4X زائد كام 3. السؤال ده مكرر، هات 4 الطرف ده يبقى 3X بس بتساوي 5، أما أقسم يا جماعة على 3 إكس بتساوي 5 على 3. السؤال التالي بيقول لي، طبعا السؤال ده محلول أصلا، معامل يا جماعة التمدد هنا يساوي كام؟ هقسم طول الصورة على طول الأصل. الصورة عندك هنا الصورة أهي يا جماعة 4، دي 4، والأصل كام كله؟ 8، يبقى 4 على 8 يعني بتساوي نص. هنا بيقول لي نص قطر الدايرة W، يا جماعة كلها ب4، يبقى دي بتساوي 2 مثلا، ودي كده ب2. نص قطر الزد بتساوي 7، يعني دي 7 يا جماعة. طيب إكس واي بتساوي 2، دي بتساوي 2. أوجد إيه؟ واي زد الجزء ده يا جماعة. طبعا دي كلها 7 ناقص 2 يدينا إيه؟ 5. في الشكل المقابل حدد إذا كان المثلثين متشابهين أم لا يا جماعة. طب تلاحظ عندك كده الضلعين هم متناسبين. لو قلنا الضلع مثلا يا جماعة اللي هو الام ان على المناظر له الكيو ار 3 على 4، كذلك يا جماعة الضلع الان بي على الضلع الار اس ب6 على 8، لما أقسمها على 2 وعلى 2 يبقى برضه 3 على كام؟ على 4 متطابقين. وزاوية n بتطابق زاوية r بتساوي 70، إذا هما إيه؟ متشابهان. طب قال لي عبارة التشابه أكتبها إزاي؟ المثلث الأول أكتبه بمزاجي، أقول له MNB مثلا يشابه المثلث ال MN هو نفس يشابه مين؟ ال QR، واكتب ال S. السؤال اللي بعده، المثلث ABC يا جماعة هون وجاب لي معلومات. إذا كان ال DC ب12، DC ده 12، ال A دي 8، ال AC 9، ال BE 6. برر إجابتك إذا كان ال AB يوازي DE ولا لأ. أنا قبل كده جه السؤال ده وقسمت 6 على 9 8 على 12، أنا هعمل العكس، هقول له مثلا يا جماعة ال BE قسمة ال AD ب6 على 8، أما أقسم على 2 وعلى 2 هيديني 3 على 4. طيب يا جماعة قسمت ده على ده، أقسم 9 على 12 اللي هو ال EC على DC 9 على 12، أما أقسم فوق وتحت على 3 وعلى 3 هيديني 3 على 4. إذا هما إيه؟ متوازيان. بقول ال AD يوازي ال DE. تمام. مثل المثلث جاك إيه يا جماعة هون رؤوسه كذا، ثم ارسم صورته بانعكاس حول المستقيم واي مثلا. يعني الأول ممكن نرسم الأحداثيات يا جماعة. عندك إيه؟ أحداثياتنا. تمام. نرسم الأصل ال سالب 6 1 يا جماعة 1 2 3 4 5 6 هنا، وواحد أطلع فوق واحد، يبقى ده اللي هو ال
الكي سالب 2 سالب 1 أدا سالب 2 سالب 1 تحت أهي. ده اللي هي الكي. الجا 0 و3 0 1 2 3 أهي جا. تمام كده وصلهم ببعض. طب نجيب يا جماعة الصورة. هو قال لي انعكاس حول مين؟ حول واي. هنا مش مكتوب بس نعتبرها انت حول واي. طالما حول واي يا جماعة ممكن أحل بالرسم ونجيب الصور هنا. خلي بالك. طب من الرسم على طول النقطة جا نفسها يا جماعة الصورة نفس الأصل لأن منطبق على محور الإيه؟ الانعكاس. يبقى دي جا شرطة برضه. طب ال تعد انعكاس حول واي. عد دول كام؟ دول 6. عد هنا كمان يا جماعة 6. 1 2 3 4 5 6 أهي. يبقى دي ال شرطة اللي هي نفسها كام؟ نفسها 6 و1. طالما انعكاس حول واي ثبت الواي وغير بس الإكس. طب النقطة التالتة يا جماعة اللي هي الكي سالب 2 وسالب 1 أهي. تبعد مسافة عن واي كام؟ 2. ابعد برضه الطرفين 2 وهنا كده. دي اسمها كا شرطة اللي هي كام وكام؟ اللي هي 2 وسالب 1. طالما هو حول واي ثبت الواي وغير بس الايه؟ اكس. نوصل كده مع بعض. طبعا قلنا زي ما هي نفسها اهي يا جماعة. ودي اهي ودي كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.